السلام عليكم. في هذا الفيديو اللي غنشوفوا فيه كيفاش يمكن لينا نتراسيو لا كورب دي فونكسيون بولينوميال دو سكوند دوغري. دونك غنشوفوا كيفاش تراسيو لي فونكسيون كيتكتبوا على شكل ا اكس او كاري زائد بي اكس زائد سي. وغنشوف بلي ان هادو يمكن لينا نستنتجو لا كورب ديال هاد لي فونكسيون انطلاقا من لا كورب ديال لي فونكسيون كي ا اكس اسوسي ا اكس او كاري. دونك المرحله الاولى نتراسيو بعدا لي كورب، نشوفو كيفاش تيكونوا لي كورب ديال لي فونكسيون دو تيب ا اكس او كاري. دونك نعتبروا لا فونكسيون ا اكس او كاري حيت ا غيكون تيخالف زيرو. اول حاجه غنبداو بها هو جدول التغيرات، طابلو دي فارياسيون. دونك غناخدو ناخدو اكس و ايكغيك ابارتيان ا ار، حيت لونسومبل ديفينيسيون ديالها هي ار تيلكو اكس ديفيرون دو ايكغيك، ونحسبو لو طو دو فارياسيون اونتر اكس اي ايكغيك. غيجينا هو ا اكس او كاري ناقص ا ايكغيك او كاري على اكس ناقص ايكغيك. غادي نفاكتوريزيو ب ا، غتجينا اكس او كاري ناقص ايكغيك او كاري على اكس ناقص ايكغيك. عندنا هنا متطابقة هامة الفوق، دونك غتجي نختزلو مع اكس ناقص ايكغيك، غتجينا هي ا عامل اكس زائد ايكغيك. دابا باش نشوفو الفارياسيون ديال الفونكسيون اف خصنا نشوفو الاشاره ديال طو دو فارياسيون. اشاره طو دو فارياسيون راه كيتعلق باكس و ايكغيك و ب ا. دونك كاينه دوكا نشوفو لا كان ا si A est strictement positif. Et là, quand A est strictement positif, on choisit ça X ou Y. ناخدو si X, Y appartient à l'intervalle moins l'infini 0. دائما خص X, Y يخالف 0. On a X plus Y inférieur ou égal à 0. حيت x و y نيجاتيف، دونك لا سوم غيكون نيجاتيف. عندنا a بوزيتيف، دونك لو طو دو فارياسيون غيكون نيجاتيف عفوا. دونك لا فونكسيون غتكون ديكرواسونت سور لانترفال موان لانفيني زيرو. ولا كان x و y بوزيتيف، x تخالف y، عندنا x و y بجوج بوزيتيف، دونك x plus y غيكون بوزيتيف. بما ان a بوزيتيف، دونك لو طو دو فارياسيون غيكون بوزيتيف. هادشي غنلخصوه في جدول طابلو دو فارياسيون اللي تنكتبو على الشكل هذا. هنايا عندنا x وهنايا f. لا فونكسيون ديفيني من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني، فارياسيون كتبدل في الزيرو. عندنا لا كانت x و y لا كان x نيجاتيف، لا فونكسيون غتكون ديكرواسونت حيت لو طو دو فارياسيون نيجاتيف في الانترفال موان لانفيني زيرو. وفي الانترفال زيرو بلس لانفيني لا فونكسيون كتكون ديكرواسونت، ليماج دو زيرو سي زيرو. دونك هادي الا كان عندنا ا ستريكتومون بوزيتيف. بالنسبه لا كورب كتجي بهاد الشكل هذا. دونك عندنا هنايا غوبير اورتونورمي. لا كورب كتجي حسب قيم داكشي، على حسب القيم ديال ا، واش كتساوي جوج ثلاثة. المهم الا كان في ا بوزيتيف كيجي لا فورم كيجي بهاد الشكل هذا. كنحسبوا دي زيماج ديال حسب قيم ا، كنشوفوا شنو كنحسبوا ليماج ديال الواحد ديال جوج وديال شي نقط هنايا، وكنرسموا لا كورب تيكون بهاد الشكل هذا. لا فونكسيون راه بير، دونك راه كتكون لا كورب تيكون سيميتريك بارابور à l'axe des ordonnées. Donc
الا كان ا بوزيتيف لاكورب تتكون بهذا الشكل هذا، وكتختلف هاد الشكل هذا كيختلف حسب القيم ديال ا. المهم اللي تيهم هو ان فاش يكون ا بوزيتيف لاكورب كتكون بهذا الشكل، كدوز هذا كيتسمى لو سومي وهادو كيتسموا لي برونش. دابا الا كان ا نيجاتيف، الا كان ا نيجاتيف غتكون عندنا نفس اللي درنا في الاول. دونك عندنا sur moins l'infini 0 غيكون بوزيتيف ولا فونكسيون غتكون كرواسونت، و sur 0 plus l'infini لو طو دو فارياسيون غيكون نيجاتيف ولا فونكسيون غتكون ديكرواسونت. دونك لو طابلو دو فارياسيون تيجي بهذا الشكل هذا. دونك عندنا هنايا اكس لا فونكسيون ديفيني من بلس من موان لانفيني حتى لبلس لانفيني، لا فارياسيون كتبدل في زيرو. هنا عندنا هي اف، دونك قلنا غتكون كرواسونت ديكرواسونت. ليماج دو زيرو سي زيرو. بالنسبة لاكوب غيجي العكس ديال الاخر، كيجي تا هو بارابول. دونك هنا كيكون هابط بحال هكا، وفي هاد الجهة تيكون هابط بحال هكا. دونك ها هي كرواسونت سيغ لانترفال موان لانفيني زيرو، و ديكرواسونت سيغ لانترفال زيرو بلس لانفيني. دونك واخا راه تيبان هنا راه تيمشي راه كل ما قضينا قيم صغارين هنايا لاكوب كتهبط، كل ما خدينا قيم عاوتاني كبيرة هنا لاكوب كتزيد طلع. كيهم هو ان ليماج ديال زيرو راه كتساوي زيرو هنايا. هادو بالنسبة اللي قلنا لا فونكسيون كي ا اكس اسوسي ا اكس او كاري. دونك دابا غنشوفو بالنسبة لو كا جينيرال. لو كا جينيرال لا فونكسيون لو كا جينيرال لا فونكسيون غتكون هي هاد الشكل هذا. اف دو اكس كتساوي ا اكس او كاري زائد بي اكس زائد سي. هو لاكورب ديال هادي غيكون نفسو تقريبا لاكورب ديال هادي، الفرق هو غتكون واحد ترانسلاسيون. دونك شنو نديرو الطريقه باش كنديرو فاش تكون عندنا فونكسيون بولينوميال دو سكوند دوغري كيطلبوا لي تحديد لي كاركتيرستيك de la courbe CF. هاد لي كاركتيرستيك كاين جوج، كاين لو سومي هاد لو سومي راه بوان غتكون اوميغا. هاد الكاركتيرستيك شنو هو؟ كاين عندنا ناقص بي على جوج ا، وهنا غتكون ليماج ديال ناقص بي على جوج ا. كاين لو سومي وكاين لاكس دو سيميتري. لاكس دو سيميتري هو لاكس اللي كونستون ديالو كتساوي اكس كتساوي ناقص بي على جوج ا. هادو اون جينيرال فما تكون فونكسيون بولينوميال كيطلبوا لي كاركتيرستيك دو لا كورب، كاين لو سومي وكاين لاكس دو سيميتري. بالنسبه لاكورب راه قلنا غيكون بحالو بحال لا فونكسيون ا اكس او كاري. الفرق هو ان غيكون واحد ترانسلاسيون. هنا غنستنتجوه من هاد الجوج هادو. دونك غنديرو الحاله الاولى سي ا اي ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندنا الغوبير كنشوفو هاد ناقص بي على جوج ا فين كاينه وليماج ديالها فين كاينه. فرضوا انها جات هنا، عندنا هنا ناقص بي على جوج ا وهنا ليماج ديالها. دونك لا كورب كيجي كنرسمو هاد لادغوا تا هو كيتسمى لاكس دو سيميتري، و لا كورب كتجي بهاد الشكل هذا. هاد لا كورب راه بحالها هذا ديال سي اف اللي هي هادي. هذا كيجي بحالو بحال لا كورب
ديال ا اكس او كاري. الفرق هو انه كاين هنايا هذاك ديال ا اكس او كاري، هذا ديال لا فونكسيون ا اكس او كاري بحالو بحال هذا. الفرق هو لي سومي مختلفين، هذا كاين هنايا ناقص بي على جوج ا، وهنا كاينه ليماج. اومو اللي خصنا يتحد باش نرسمو دونك فاش تكون عندنا الفونكسيون بولينوميال دو سكوند دوغري، كنحدو لي سومي. هذا لو سومي نحطو هو هذا لاكس دي سيميتري هنايا. دونك خصنا نعرفو هاد النقطة. ثاني نقطة خصنا نعرفو هي هاد النقطة هادي شنو هي النقطة هادي هي تيكون عندها اكس كيساوي زيرو و اف دو زيرو. دونك هاد لو بوين هادي راه هي اف دو زيرو. خصنا نعرفو فين كيقطع لاكس ديزوردوني وصافي، وخصو يكون سيميتري. هادي في لوكا الا كان عندنا لو سكوند دوغري. كاينه عاوتاني حاجه اخرى، انه ممكن لا كورب يجي لتحت، دونك حسب القيم ديال ليماج كدا. دونك الا جا لتحت شاهدوا انه جا بهذا الشكل هذا، جاتنا ناقص بي على جوج ا هنا، والاخرى ليماج ديالها هنايا. دونك وعندنا ا بوزيتيف هنا، دائما خدامين ا بوزيتيف. لي برونش يكونوا لي فوق. فاش يكون ا بوزيتيف اهم حاجه لي برونش الفوق، كنحدو السومي وهاد لاكس الا كان ا بوزيتيف لي برونش الفوق. في هاد الحاله الا جاتنا ليماج نيجاتيف هنا تيكون بهذا الشكل هذا، حتى هو نفس الحاجه تيكون سيميتري. غير هو هنا خصنا نحدو 3 نقط مهمين. خصنا نحدو هاد لو بوين هنا وهاد لو بوين وهادي نسميوها اكس 1 وهادي اكس 2. هاد لي بوين شنو هما؟ هادو هما لي غاسين ديال اف، يعني لانترسيكسيون ديال لا كوب افيك لاك دي زابسيس تيكونوا هما لي سوليسيون دو ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو. كنحلو المعادله اف دو اكس ايكال زيرو، كنلقاو اكس 1 و اكس 2 هنا فين كيتقاطع، وهنا هادي ليماج دو زيرو. ضروري فاش نبغيو نرسمو لا كوب خصنا نعرفو ديك النقاط الاساسيه. دونك في هاد لوكا هادي عندنا هنايا لو سومي، عندنا هنا لي غاسين، وعندنا هنا ليماج دو زيرو. دونك فاش يكون لانترسيكسيون مع دائما النقط اللي تيكون فاش يكون لانترسيكسيون مع لي زاكس ديال لو روبير خصنا ضروري نعرفوهم اللي كاينين باش عاد نكملو التخصص ديال لاكوب. هادي قلنا في لوكا لا كان ا، الا كان ا ستريكتومون بوزيتيف. الا كان ا سي ا اي ستريكتومون نيجاتيف دائما كنحدو لو سومي، كنحدو لاكس دو سيميتري. الفرق بينها وبين هذا هو ان لي برونش تيكونوا لتحت. دونك نفترضوا ان لو سومي جا هنا، دونك لا كوب تيجي بهذا الشكل هذا. دونك هنايا كنديروا لاكس دو سيميتري وكنحسبوا كنرسموا هذا الشكل هذا كما قلت لكم. الا كان كنحسبوا دائما لانترسيكسيون افيك لاك ديزوردوني، هذه دائما كاينه هي اف زيرو. وبالنسبه لانترسيكسيون افيك لاك دي زابسيس كنشوفوا واش اصلا ليكواسيون عندها سوليسيون ولا ما عندهاش. دونك الا ما كانش، الا كانت ليكواسيون عندها سوليسيون ما ينقطع، سواء غيكون لتحت او غادي يكون الفوق. هذه بالنسبه ل نيجاتيف. دونك كنحسبوا هذه، قلنا هذه دائما كاينه حيت ليه ماج زيرو دائما اكزيست. عندنا اوميغا كنحسبوها وكنرسموها في هذه الجهه هذه. دونك هذه اون جينيرال كيفاش كنرسمو لي كورب ديال لا فونكسيون اكس او كاري. دونك نعاود كنحدو لي كاركتيرستيك، هو لو سومي و لاك دو سيميتري ناقص بي على جوج ا و لي ماج ديالها، وهنا لاك دو سيميتري. الا كان ا ستريكتومون بوزيتيف كنشوفو فين كاين لو سومي وكنديرو لاكس دو سيميتري وكنديرو لا كورب لي برونش يكون طالعين الفوق. الا كان ا نيجاتيف السومي دائما خصنا نرسموه ولي برونش لتحت. الا التقاطع مع لاكس ديزوردوني هو اف زيرو دائما اكزيست، حيت زيرو دائما ممكن نحسبو ليماج. دونك دائما راه كاين تقاطع مع لاكس ديزوردوني. خصنا نحددو هاد النقطه هادي. التقاطع مع لاكس دي زابسيس خصنا نحلو المعادله اف دو اكس ايكال زيرو.
اف دو اكس ايكال 0 كنحلوها بالدلتا. الا كان الدلتا بوزيتيف او بيان ستريكتومون بوزيتيف، راه خصنا ليكواسيون تكون عندنا دو سوليسيون. دونك راه لا كورب غيقطع لاكس دي زابسيس، خصنا نشوفوهم فين كاينين وندوزوهم من تما. دونك عندنا تقريبا نقدر نقولوا كاينين 4 الحالات. الا كان ا بوزيتيف اما لا كورب غتكون الفوق، في هاد الحاله هادي غيكون عندنا الدلتا ستريكتومون نيجاتيف، ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون، ما كتقطعش لاك دي زابسيس. الا كان في هاد الحاله هادي غتلاحظوا بان الدلتا غيكون بوزيتيف. عندنا دو سوليسيون. عاوتاني في اللوكا ديال ا وهنا وفي هاد اللوكا هادي الاشاره ا كتكون هي اشاره ا، دونك اف دو اكس كتكون ستريكتومون بوزيتيف. الا كان ا ستريكتومون بوزيتيف و دلتا نيجاتيف ستريكتومون نيجاتيف، اشاره ديال الترينوم هي اشاره ا، دونك ستريكتومون بوزيتيف بوغ تو اكس دو ار، و لا كوب كتكون للفوق. الا كان دلتا بوزيتيف، ليكواسيون عندها دو سوليسيون x1 x2. بالنسبه لو سين ديال اف دو اكس ديال اف دو اكس راه هو اشاره ا من مولا انفينيتي حتى اكس 1 ومن اكس 2، دونك هنا بوزيتيف ومن هنا لهنا نيجاتيف. راه كنلاحظوا هنا لا كورب الفوق، هنا لا كورب لتحت، هنا لا كورب الفوق. بالنسبه لك كان ا نيجاتيف حتى هو كاين جوج حالات. الا كان دلتا ستريكتومون نيجاتيف، دونك اف دو اكس سي دلتا ستريكتومون نيجاتيف. بحال هاد لوكا هادي غتكون عندنا اف دو اكس ستريكتومون انفيريور زيرو، ستريكتومون انفيريور زيرو بوغ تو اكس دو ار، دونك لا كوب كيجي كامل تحت. الا كان دلتا اكبر من زيرو، ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو غيكون عندها سوليسيون، و لا كوب غيكون مثلا في هاد الجهه هادي. هنا غتكون عجبتنا اوميغا في هاد الجهه هادي، وهنا غيكونوا هنايا اكس 1 و اكس 2. هادي في لوكا الا كان دلتا بوزيتيف، هنايا دلتا ستريكتومون نيجاتيف، هنا دلتا ستريكتومون بوزيتيف، وهنا دلتا ستريكتومون نيجاتيف. دونك هادشي راه بالنسبه لاكور هنا خصكم تلاحظوا راه كاين واحد التناسق وواحد الكوهيرونس avec ce qu'on a vu في résolution de les équations ولا l'étude ديال الترينوم ا اكس او كاري. دونك هذه انتربريتاسيون جيومتريك ديال الترينوم ا اكس او كاري زائد بي اكس زائد سي. تنشوفوا كيفاش كنشوفوا دلتا هنا غتبان لكم كاينين 4 الحالات: دلتا نيجاتيف و ا بوزيتيف، لا كوب الفوق ستريكتومون بوزيتيف، دلتا بوزيتيف و ا بوزيتيف. عندنا دو سوليسيون، لا كوب غيقطع، دونك هنا تكون الفوق وهاد الجهه تيكون. الا كان ا ستريكتومون انفيريور زيرو عندنا دوكا. الا كان دلتا ستريكتومون نيجاتيف، لا كوب لتحت و اف دو اكس دائما هنا اف دو اكس انفيريور زيرو بوغ تو اكس دو ار. الا كان دلتا ستريكتومون سوبيريور زيرو، اف دو اكس ايكال زيرو عندها دو سوليسيون اكس 1 و اكس 2، والاشاره كتكون مختلف. هنايا اشاره ا هاهي نيجاتيف، وهنايا بين اكس 1 و اكس 2 عكس اشاره ا هاهي بوزيتيف. هنا عندنا ا نيجاتيف. دونك هادي اون جينيرال ليتود ديال هذا، تحاولوا تفكروا فيها بشويه عليكم وتلخصوهم. راه كاين في الكور بي دي اف هادشي كامل، وديك الساعه نشوفوا امثله من بعد. والسلام عليكم ورحمه الله.